رمزاً تراثياً يرتديه أطفال الفريج أثناء ذهابهم إلى كتاتيب تحفيظ القرآن الكريم وتعلم أبجديات لغتنا العربية. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. أحسنت يا حبيبي، أحسنت يا أبوك. هنوا أخوكم، هنوا ختم، هنوا.